السلام عليكم. كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الينمون دو 3 بوين. في الفيديو اللي فات شفنا لا كولينياريتي دو دو فيكتور، درنا ديفينيسيون بروبريتي اي ابليكينا داكشي. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لو ميليو دان سيغمون وغنشوفوا لي بروبريتي تاع هاد الميليو تاع دان سيغمون. دونك نرجعوا للالينمون لا بارتي بي اللي هي غنديروا فيها ان شاء الله كما قلت alignement de 3 points. Donc نبداو بلا بروبريتي. شوف لا بروبريتي شنو كتقول لنا. دونك لا بروبريتي شنو كتقول لنا تمايا؟ قالوا لنا بان لي بوين A B ici sont alignés. شنو هي اليني؟ هما يكونوا على ميم droite. Les 3 points ABC sont alignés. شنو هي المعنى تاعها جيوميتريكمون؟ بمعنى اخر هذوك لي 3 بوين مالهم راه كاينين على نفس المستقيم. هنا راه انفيني صافي ما محبوش. نسيبوزو بان هنا A وهنا B مثلا هنا C. دونك اش ممكن نقولوا على هاد لي بوين هادو؟ راه سون اليني، كاينين على ميم droite ولا ميم لين. دونك شنو هي لا بروبريتي؟ Donc, si seulement si les vecteurs AB et AC sont collinéaires. شنو هي AB et AC collinéaires؟ هي il existe واحد الالفا appartient à R تلك AB le vecteur AB تيقال الفا fois le vecteur AC. دونك تبقى معنا الا مشينا خدينا هنا منين جابوا ديك لا بروبريتي، الا مشينا لهاد الاب بي هادي خدينا هاد الفيكتور هادي كيفاش دايره اب بي مع AC، كيفاش دايره الاب بي مع هاد الاسياد. كيفاش دايرين؟ عندهم ميم ديريكسيون. دونك بيسكو ا بي الفيكتور ا بي اللي بالزرق والفيكتور اللي بالكحل اللي هي اسي عندهم ميم ديريكسيون. دونك اش غنقولوا بان هذا ا بي راه سون. دونك ا بي الفيكتور ا بي و اسي عندهم نفس الاتجاه. فوقاش كنقولوا بان دو فيكتور راه سون كولينيير؟ الا كان عندهم ميم ديريكسيون. ما كيهمناش لو سونس، السونس ما كيهمناش وما كيهمناش لا نورم، كيهمنا غير الديريكسيون. دونك بيسكو هنا ا بي و اسي كاينين على ميم ضرب، دونك غيكون عندهم ميم ديريكسيون. علاش؟ لان الميم ديريكسيون تاعهم نقدر نعتبروه هو السيبور، انايا هو الحامل. دونك ا بي و اسي راه سون كولينيير. باش نعرفوا ا بي و اسي كولينيير جيوميتريكمون كنقولوا ا بي و اسي راه سون كولينيير. ديفينيسيون جيوميتريك شنو هو يكونوا عندهم ميم ديريكسيون، عندهم ميم ديريكسيون. بمعنى اخر لي سيبور يكونوا متوازيين. في هذه الحاله السيبور راهم منطبقين، دونك عندنا الحق نقولوا راه متوازيين. بمعنى اخر ا بي و اسي راه سون كولين. و ديفينيسيون الجبريك هي تكون ا بي اتيكالا واحد الالفا. هذا الالفا هذا غيال، عدد حقيقي غيال فوا شنو؟ فوا لو فيكتور اسي. مزيان تبعوا معايا الا فهمتوا هذا الشيء. وشنو كاين هنا؟ كاين تما سي سورمونتي. بمعنى اخر الا كانوا هاد لي بوين سون اليني، هاد لي فيكتور راه غادي يكونوا كولينيير. و الا كانوا هاد لي فيكتور هادو كولينيير دونك راه لي بوين او بي سي غادي نقولوا عندنا الحق نقولوا بانهم راه سون اليني. تبعوا معايا هنا باش نفهموا واحد الحاجه. ناخذ ام اي ان اي كيو مال هادو 3 بوين. خديت ام اي ان اي كيو 3 بوين. دابا فوقاش غنقول بان هادو راه سون اليني اون اوتيليزون ديك لا بروبريتي. اشنو غدير؟ غتمشي تكون هنا جوج تاع لي فيكتور، غتكون من هاد 3 تاع لي بوين غادي تكون جوج تاع لي فيكتور. معنى اخر في دوك لي فيكتور غتكون واحد البوين كتعاود. علاش؟ لان عندي غير 3 تاع لي بوين. دونك يقدر تكون في المثل ام ان و في المثل ان كيو، ولا كاين اللي غيقول لي ان في المثل ام كيو مع ام ان. يقدر شي واحد يقول لي شي حاله اخرى، يقول لي في المثل ام ولا ان كيو، ما نعرف ان كيو مع ان. هاد لي فيكتور هادو اشنو خصك دير؟ خصك تبين في المثل بان هادو راه سون كولينيير. باش تبين بان هادو راه سون كولينيير تبين في المثل بان ام ان
تبين بان هادو غتمشي تكون جوج تاع لي فيكتور، كاين اللي غيكون هادي وكاين اللي غيعتبر هادي وكاين اللي غيعتبر، خدم باش ما عجبك. وغتبين بان هادو راه سون كولينير. شنو هي الديفينيسيون تاع السون كولينير؟ هي هادي، هي تبين بان ام ان تيكالا واحد الالفا ان كيو، ولا العكس، ولا هادي تيكالا الفا في شي عدد. عاوتاني هادي اللي اختار هادي، اللي اختار هاد لي فيكتور هادو بجوج، يكفي انك تبين بان هاد جوج لي فيكتور راه سون كولينير. باش تبينها يا غتبين هادي ايتيكالا شي نومبر في هادي، ولا هادي ايتيكالا شي نومبر في هادي. ناخذ في المثال هادي، تكفي انك تبين بان ام ان ايتيكالا في المثال شي عدد اكس، هذا يكون عدد حقيقي اكس ام كيو. او لا اللي اختار هادو بين بان هادو راه سون كولينير. شنو هي الديفينيسيون تاع كولينير؟ هي تبين في المثال بان ان كيو ايتيكالا شي عدد ايكغيك فوا الفيكتور الاخرى ان. دونك الا قال لك مونطري بان هاد 3 تاع لي بوين راه سون اليني، سير كون جوج تاع المتجهات من هاد 3 تاع لي بوين. دونك ملي غنقول لك كون جوج تما، دونك ضروري غتكون شي بوين كتعاود. بحال دابا هنا كاينه ان كاينه ان، هنا شنو اللي كتعاود؟ هنا كاينه ام و ام، وهنا كاينه ان. يقدر نكون شنو؟ تكون كيو هي اللي كتعاود في المثال ام كيو مع ام كيو مع ان كيو. اشنو هي البوين اللي كتعاود هنا؟ هي كيو. اشنو خصك تبين بان هادو راه مستقيميتين سون كولينير. اشنو هي الديفينيسيون تاع كولينير؟ هي تبين بان وحده فيهم في المثال ان كيو هادي كتساوي في المثال شي عدد الفا في ام كيو. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو كنقصد هنا. ندوزو لابليكاسيون. دونك لابليكاسيون شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا سوا ا بي سي دي ان باراليلوغرام متوازي الاضلاع، بي اي كيو لي بوين ديفيني بار. عطاونا بي ايتيغال ان دومي ا بي، عطاونا ا كيو ايتيغال 3 ا بي. قالوا لنا كونستروير اون فيغور. دونك غنمشيو لهنا غنحاولوا هذاك الشيء اللي معطي نحاولوا نكونستروير داك الفيغور. دونك شنو قالوا لنا تما؟ ا بي سي دي ان باراليلوغرام. دونك ردوا البال تمايا، عطاونا ا كيو كتساوي 3 ا دي. دونك خصني نرد البال هنايا، هذيك ا دي ملي غنضربها في 3 ما تخرجش ليا على الورقه. دونك نمشيو نديرو واحد الباراليلوغرام. دونك باش ندير الباراليلوغرام نديرو اون اوتيليزون هاد البيكار هذا. دونك ندير في المثال هنا مزيان. دونك اش غندير هنا؟ غنجي في المثال هنا، لا في المثال هنا. يلا تبعوا باش غندير. غناخذ ها البوان الاولانيه، ها الثانيه، ها الثالثه. مزيان. غنمشي ندير باراليلوغرام. اش غندير؟ غناخذ الديسونس هذه مزيان وغنجيبها لهنا. شنو بقى لنا؟ غنمشي ناخذ الديسونس عاوتاني مزيان وغادي نجيبها لهنا. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو خربقت هنايا. دونك رد معايا الى سميت هنا ا بي سي دي. دونك فين هي ا دي؟ هي هادي. دونك نشوف هنا واش هذيك الطروا غادي تبقى ليا في. دونك ها الاولى الثانيه، دونك غادي تكون باقا تقريبا. دونك نسمي هذه ا بي سي وناخذ هنا دي. مزيان. اشنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان بي ايتيغال شنو؟ ايتيغال ان دومي شنو؟ ا بي. دونك اش غندير؟ غنمشي نكونستروي هادي، غنمشي لا بي وغادي نديفيزي على سور 2. دونك فين هي ا بي؟ هي هادي. دونك غناخذ شي واحد القطعه اللي فايته المنتصف وغادي نمشي نكونستروي واحد الوسيط تاع القطعه ا بي. دونك غنمشي عاوتاني لهنا مزيان. دونك غنجي لهاد لي بوين لي كونسترويت، هادي وهادي مزيان. بلا ما ترسم صافي، هذا هو مزيان. الدومي هبل. اذا فينا هي؟ بغيت ان دومي ا بي. دونك هذه هي اشنو درت؟ غتمشي تقسمها على جوج، وغتاخذ الاولى، من جهه ا بي. دونك هاد الفيكتور هادي شنو هي هادي؟ هي ان دومي شنو؟ ا بي. مزيان.
دابا شنو كتساوي هاد الفيكتور هادي؟ قالوا لنا هادي كتساوي هادي، ودونك غنهز هادي، غنمشي نهز هاد الفيكتور هادي اللي رسمت بالزرق، غنمشي نهز هاد الفيكتور هادي، غنهز الاصل تاعها وغندي عند الاصل تاع هادي اللي هو بي. نعاود ساهله. دابا انا كونسترويت هادي هي اللي بالزرق، دورت عليها بالزرق علاش؟ لان رسمتها بالزرق. اش غدير؟ غنمشي لهاد الفيكتور، ها هي مزيان. دابا هاد الفيكتور ها هو الاصل، ها هو لوريجين، ها هو ليكستريميتي. هاد الفيكتور هادي اللي رسمت ها هو لوريجين، ها هو ليكستريميتي. اش غندير؟ غندي لوريجين عند لوريجين تاع هادي. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ هو بي. دوك غتهز هاد الفيكتور هادي وغتديها لعند البي. ما غنعرفش واش هكا ولا هكا ولا هكا، ما غنعرفش شنو نحط. اش غندير؟ غادي نطول المستقيم، غنجي لهنا وغنطول هاد المستقيم هذا. تبعوا معنا نعاود نحط هادشي كما باش يبان لكم مزيان. غنهز هادي اللي بالزرق اللي هي هادي، وغندي ها واخا ناخذ هذا هو لوريجين، غنمشي لهنا غناخذ لوريجين تاع هادي اللي بالزرق، هي بالزرق اللي هي ان دومي ا بي، وغندي لوريجين عند لوريجين. شنو لوريجين هنا؟ هو بي. دوك غنديها لهنا، دوك هادي هي بي بي. دوك فين كاينه بي؟ دوك كاينه هنا، ماشي غتقول بي كاينه هنا، ها بي فين كاينه. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش نرسم بي. رسمت هادي وغتدي لوريجين عند لوريجين، غندير بحال هكا وغندي لوريجين عندي بي. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ هو بي، ها هو بي. دوك هادي هي بي. مزيان. وقالوا لنا ا كيو كتساوي 3 ا دي. دوك غنمشي ل ا دي وغندي نرسم 3. فين هي ا دي؟ ا دي هي هادي، غنمشي ندير 3 ا دي. دوك غادي نطول المستقيم وغادي نهز 3 ا دي. فين هي ا دي الاولانيه؟ دونك غنمشي، هذه هي ا دي. نصغر هادشي شي شويه مزيان. هذه هي ا دي، دونك ها هي ا دي، ها هي جوج ا دي، وها هي 3 ا دي. دونك ها هي الاولى، ها الثانيه، الثالثه. دونك هنا نجي رجعنا، هاد السيغمون هادي راه كتساوى مع هادي، وهادي كتساوى مع هادي، كتساوى مع هادي. دونك ها الاولى من هنا لهنا، ها الثانيه من هنا لهنا، وها الثالثه من هنا لهنا. دونك هاد الفيكتور من هنا حتى لهنا انا نديرها بالاحمر، من هنا حتى لهنا هادي شنو هي؟ 3 ا دي. مزيان. نرجعو عندنا ا كيو كتساوي شنو؟ 3 ا دي. هذه هي اللي رسمت بالاحمر. غنمشي نهزها بالبيكار، ماشي تقول راه كاينه دي هنا، راني با نيسيسيرمون. بحال قبيله فاش نرسمنا، فاش نشأنا هادي كونستروينا هادي، ماشي قلت راه بي هنا، لا. شوف اش غدير، هاد 3 ا دي ها هي غتمشي تهز 3 ا دي، ها هي غنمشي نهزها بالبيكار. غتحلو هاي 3 ا دي. نسيت تحل معنا، الله يخليكم وليدي. ها هي 3 ا دي. هاد ا دي هادي دابا شنو نشد؟ هادي اللي بالاحمر، انا نشطها بالاحمر. ها هو لوريجين، ها هي الاكستريميتي. غنمشي ندي لوريجين تاع هادي اللي هي هزيتها انا، ها هو لوريجين هو الاكستريميتي. غنمشي نهز هاد الفيكتور وغندي لوريجين عند لوريجين، غندي لوريجين تاع هادي عند لوريجين تاع هادي. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ هو من اخر غنهزها وغنرجعها لبلاصتها. ولكن قبيله ردوا البال، راه هزينا هادي، واخا غنهزها وغنرجعها لبلاصتها. اذا فين كاينه كيو؟ كيو كاينه هنا. دونك ها هي لو بوين كيو الي لا. ردوا البال، راه ماشي كنمشي للراس وكنحط البوين هاد الكيو ولا بي، لا. هز المتجهه وردي الاصل عند الاصل. هنا في هذه الحاله غنرجعوها على بلاصه، داكشي علاش بقات لنا كيو هنا. ردوا البال قبيله فاش مشينا لهنا، فاش هزينا المتجه هادي، فاش هزينا هادي اللي بالزرق، ماشي هزيتها ورجعتها لبلاصتها. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ لوريجين تاع هادي هو بي. دونك غنهزها وغندير لهنا. نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا السؤال. بروميير كيسيون قالوا لنا اكسبريمي لي فيكتور سي بي و سي كيو اون فونكسيون تاع ا بي و ا دي. نحاول ندير لا ريبونس غير هنا في هاد البلايص هادو. دونك لا كيسيون 2 قالوا لنا اكسبريمي لي فيكتور سي بي و سي كيو اون فونكسيون تاع ا بي. فين هي سي بي؟ فين هي سي بي؟ هي هادي. ردوا معايا، سي بي. نضرب قلنا شنو؟ قلنا سي بي غتمشي فين هي سي بي؟ هي هادي.
غتمشي تدخل النقطه اللي بيناتهم. شنو هي النقطه اللي بيناتهم؟ اقرب نقطه باش ندوز من سي لبي هي بي. دونك غنمشي هنايا غندير هي سي بي بلس بي سي بي بلس بي بي. شنو درت هنايا؟ درت هنا غولاسيون دوشال. هنا مشيت لهنا وانا ندخل مزيان. اشنو قالوا لي تما؟ اون فونكسيون تاع ا بي. دابا شنو هي بي بي؟ ها هي. وشنو هي سي بي؟ سي بي. مزيان ردوا معايا البال. سي بي هذا باراليلوغرام ياك. دونك سي بي غتكون كتساوي دي ا. هاد سي بي هاد الفيكتور سي بي راه هي دي ا. علاش؟ لان هذا باراليلوغرام. سي بي هي دي ا. هذا باراليلوغرام. دونك سي بي غتكون هي دي ا. مزيان ها هي دي ا. هنا الشرح علاش؟ لان هذا ا بي راه باراليلوغرام. مزيان بلس وشنو هي بي بي؟ هي علاش هنا درت بعدا درتها اون فونكسيون تاع ا دي؟ لانهم قالوا لي هنا اون فونكسيون تاع ا دي ولا ا بي. مزيان بي هي ان دومي ا بي. مزيان شوفوا معنا اشنا هادي غنسبق هادي غنهزها بالاشاره تاع هي ان دومي ا بي. وشنو هي؟ قالوا لي تما ماشي اون فونكسيون تاع دي ا، قالوا لي في لابليكاسيون اون فونكسيون تاع ا دي. دونك هاد دي ا هي موان ا دي. عندي دي ا هي موان ا دي. الا بغيتي تقلب المتجهه خاصك تخرج الموان. مزيان دوكا حنا درنا سي بي اون فونكسيون تاع ا بي و ا دي. غنمشيو دابا للسي كيو. سي كيو شنو هي البوا اللي بيناتهم الا بغيت ندوز من سي كيو؟ هي دي. دونك غنمشي هنايا غندير هي سي دي ها هي دي بلس دي كيو. علاش درت هنا بلس؟ دابري شال. مزيان اشنو هي سي دي؟ قالوا لي هنا اون فونكسيون تاع ا بي. مزيان اشنو هي سي دي؟ سي دي راه هي بي ا. علاش؟ لان هذا باراليلوغرام. سي دي هي بي ا. علاش؟ كار هذا راه باراليلوغرام. هاد الكوادريلاتير راه باراليلوغرام. دونك غتكون سي دي هي بي ا. ها هي بي ا. وشنو هي دي كيو؟ غنحاولوا واش هاد دي كيو نقدروا نديروها اون فونكسيون تاع ا دي. من هنا حتى لهنا شحال فيها من ا دي؟ فيها الجاد. ها الاولى ها الثانيه. اذا شحال فيها من ا دي؟ فيها جوج بلس دو اشنو هنا دي كيو. شحال فيها من ا؟ خصني نمشي المتجه خصو يكون عنده ميم ديريكسيون ميم سونس. دي كيو فيها جوج ا دي. جوج ا دي. وشنو هي بي ا؟ هي موان ا بي. علاش قلبتها؟ لانهم قالوا لي اون فونكسيون تاع ا بي ماشي اون فونكسيون دو بي ا. بلس وقالوا لي ا دي نخليها جوج ا دي. دونك احنا جاوبنا على كيسيون 2. دابا غندوزو ل 3. قالوا لي في الكيسيون 3 اون ديدوير كو لي بوين بي و كيو سي راه سون اليني. تابعوا معايا دابا مزيان. بغينا نمونطريو بان بي و كيو و سي راه سون اليني. نشوفوا بعدا واش بصح اليني. بي و كيو سي راه ديتو معايا البال. شتي راه البي و السي و الكي راه سون اليني. راه لا دابا هادشي ماشي غتقول دابري هاد الفيغور دونك راه سون اليني. راه يلفو لا مونطري. هاد اللعيبه هادي تاع مونطريكو هادوك لي بوا راه سون اليني راه خصنا نمونطريوها ماشي من الشكل. من الشكل راه باينين. شتي بي و سي و كيو راه سون اليني. دا كنحاولوا نمونطريوها او نوتيليزون ديك لا بروبريتي. هاد لا بروبريتي اللي درنا هاد لا بروبريتي. مزيان دوكا شنو قلت لكم هنايا؟ غتمشيو تكونستروي جوج تاع لي فيكتور. يقدر لك اللي غيخدم بي و كيو و كيو سي. كاين في المثل اللي غيمشي يدير بي و سي و كيو سي. المهم غتكونستروي تاع جوج لي بوين. هنايا ما خلاوناش الاختيار. علاش؟ لان اصلا كونسترويت سي بي و سي كيو. قالوا لنا غير اون ديدوير. الا رديتو البال في لابليكاسيون قالوا لنا اون ديدوير. دونك غنستعملوا داكشي اللي قبل. دونك هنا هاد لي فيكتور هادي اللي قلت لكم كونسترويو ما غادناش الحق. علاش؟ لان قالوا لنا غير اون ديدوير. غنمشيو نخدموا بالسي بي اي
سي كيو. علاش؟ لان هادو باش خدمنا في لا كيسيون اللي قبل، في لا كيسيون 2 شتي عطاونا السي بي، هاهي السي بي اون فونكسيون تاع ا بي و ا دي، وخدمنا على السي كيو. دونك انا نمشي نخدم هادي. شنو هي البوان اللي كتعاود هنا؟ بويسكو عندك غير 3 تاع لي بوان وبغيتي تكونستروي جوج تاع لي فيكتور، دونك ضروري شي بوان غتكون كتعاود. دونك اشنو خصنا نمونطريو باش نمونطريو بان هادو اليني؟ خصنا نمونطري بان هادو راه سون اليني. لا، خصنا نمونطريو بان هادو سون كولينيير. اشنو هي لا ديفينيسيون؟ يا غتمونطري بان سي بي ايتيغال شي اكس فوا سي كيو، ولا تمونطري بان سي كيو ايتيغال شي ايكغيك فوا سي بي. حاول تمونطري بان شي وحده كتساوي الاخرى في شي عدد. نجيو لهنايا، تبعوا معايا هنايا. هنا نمشيو لي كوفيسيون. عندنا ا بي شوفوا معايا سي كيو وهادي السي بي. نديرو هنا الوغ، نديرو هنا الوغ. هادي سي بي، اذا يكفي اننا نشوفوا بان هادي كتساوي الاخرى في شي عدد، ولا هادي كتساوي هادي في شي عدد. هنا واحد على جوج، وهنا ناقص واحد مريضه. هنا كاين الكسر. شوفوا معايا هنا كاينه ناقص واحد وهنا كاينه جوج. هنا كاينه ناقص واحد وهنا كاينه جوج. اشنو غندير لهاد ناقص واحد باش تولي بحال جوج؟ غنمشيو لهادو وغنضربوها في ناقص جوج. غنمشيو لهاد الفيكتور، غنمشيو لهاد المتساويه غنضربوها كامله في ناقص جوج. علاش ناقص جوج؟ لان هاد ناقص واحد هادي ملي غنضربها في ناقص جوج غتعطيني هاد الجوج هادي. دونك اون علاش ناقص جوج؟ لان هاد ناقص واحد ملي غنضربها في ناقص جوج غتعطيني هاد الجوج هادي. مزيان. دونك غنمشي لهاد الفيكتور كامله وغنضربها في شحال؟ في ناقص جوج. يلا تبعوا معايا. ناقص جوج سي بي هي ناقص جوج فوا شنو؟ فوا واحد على جوج ا بي موان ا دي. ما درت والو، غير عوضت موان دو. ها هي هاد سي بي عوضتها بداكشي اللي كتساوي ايتيكال. دونك غادي نديفلوبي موان دو. دونك هي موان دو فوا 1 سور 2 ا بي. الموان مع الوا غتولي بلوس كاينه 2 ا دي. هنا الجمع عندي هنا البرودوي، دوك غنسامبليفي غتبقى لنا ناقص ا بي بليس 2 ا دي. مزيان. وشنو هي هادي؟ ناقص ا بي بليس 2 ا دي هي السي كيو. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ دونك اشنو سي كيو كتساوي موان 2، هادي كتساوي موان 2 سي بي. دونك اش ممكن نقول على لي فيكتور سي كيو و سي بي؟ سون كولينيير. دونك ولا الور سي كيو et CP sont مالهم؟ sont collinéaires. دونك الا كانوا دو سون كولينيير، هادو سون كولينيير وفيها شي بوان كتعاود. دونك هادوك شحال من بوان عندي هنا؟ عندي سي و كي و بي. دونك اش بما اننا مونطرينا بان هادو راه سون كولينيير، دونك دابري لا بروبريتي كاينه هنا سي سولمون سي. دونك الا كانوا هادو اليني، دونك هادوك لي بوان اللي كاينين اللي كيتكونوا من دوك هادوك لي بوان مناش كتكون دوك لي فيكتور كي دايرين راه سون اليني. دونك شنو هما لي بوان في هاد الحاله؟ دونك سي كيو اي بي مالهم؟ سون مالهم؟ اليني. سون اليني. دونك احنا جاوبنا على الكيسيون 3. الى عجبك هادشي اللي كندير، عجبك المحتوى تاع الفيديو، ما تنساش دير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو معاك، وما تنساش الى باقي ما درتيش الابوني للقناه دير ابوني للاشين باش تشجعنا على بذل مزيد من المجهود. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.